السلام عليكم الإخوان، مرحبا بكم في فيديو جديد. هذا الكمالة ديال الفيديو القديم اللي ديال السيمانة دازت، ديال الصياد ديال الطرد ديال العين السبع. هنا للإشارة غير هذه الطريقة باش نوجدوا الشمع باش تبدا. هنا بحال تنعاونو الحل باش ما يبنيش الشمع هو 100%، تنعاودوه بهاد البلاكه اللي فيها الاعين السداسيه déjà مطبوعه. Fixation ديال هاد ال plaque، كاين واحد بحال السكة صغيرة في هاد الكادر ديال العود اللي تنحاولوا ندخلوه و تنخويو عليه الشمع مذاب. Une fois تيلصق على سميتو، تيلصق الشمع مع الكادر باش ما يطيحش مني يتقال بالعسل ولا بحبوب اللقاح والنحل، ما يطيحش، يبقى لاصق تما. ورديتو البال هذوك القطبان، دوك السلوكه، كاينين ربعه السلوكه تما. الشمع مني تيبدا يتبنى، النحل مني تيتبنى، مني تيبني الشمع تيتشد وسط القطبان. هذا exemple ديال la plaque كيفاش تكون في الاعين السداسيه. وهذا الاطار، اطار فيه ربعه ديال السلك، فيه ربعه السلوكه. احنا في التركاب العادي تنكروازيهم، تدخل في واحد وتخرج من واحد حتى تيتكروازا، وفي نهاية الامر تهود البلاكه حتى لديك السكة اللي كاينه في الكادر ديال العود. وكما درنا في الكادر الاول، تيتخوى عليه الشمع دايب باش يعاود يتفيكسا. هذه هي الطريقة باش نعاودو الحل في البناء ديال الاطارات والشمع ديالو باش يخدم. هنا كاينين بعض الاخوان اللي عندهم بعض التجهيزات اللي تيضربوا داك السلك على ما اظن ب 12 فولت ولا 24 فولت حتى تيسخن، وتيوركوا عليه واحد شوية باش يتفيكسا في الشمع. الا رديتو البال، هذه هي ال position ديال normalement كيفاش غيكونوا، كيفاش غيبانوا. هنا اربعة الاطارات، هادو كاملين غادي ندير لهم الشمع ديالهم، وان شاء الله هادو هما اللي غادي نحط في الصندوق اللي غادي ندير فيه الخلية اللي شدينا في عين السبع. الناس اللي متبعين شايفين الفيديو اللي قبل من هذا، اربعة الاطارات ان شاء الله، ونزيدهم شي جوج عندي مبنيين او ما تيسميو الحريفيه ال bâti، يعني مبني بحال نحل الشمع اللي خدم العام الاول. بطبيعة الحال الناس تيحاولوا ما امكن، كاين اللي تيداوي، كاين اللي ما تيداويش، كلشي يدير. انا بالنسبة لي تعلمت واحد الطريقة من واحد الاخوان، تدار في الفريغو. ملي تدار في الفريغو، حتى الا كان شي بيض ولا شي حاجة ديال واحد شي حشرات ولا شي حاجه، المهم تتحاول تبقى في الفريغو تقريبا une semaine ولا 2 semaines، واخا تكون شي حاجة تتموت، ما تبقاش. كما تنقول الفريغو ماشي الثلاجه، يعني فريغو قل من واحد 6 درجات ولا 10 درجات تحت من الصفر، يعني الا حطيتي الماء تيتجمد. الى رديتو البال، هذا اطار اخر تا هو تيتخوى عليه الشمع المذاب، والحال شوية بارد بالخف تيجمد، وملي تيجمد تيشد معاه الشمع بحال تيكولي الشمع مع الكادر ديال العود كما تتشوفوا. دابا هما اربعة الاطارات موجودين، وان شاء الله غادي نمشيو نبداو عملية ديال التحويل. هنا غادي تشوفوا هذه، نحاول او اول حاجة نحاول نثبت التليفون، ما كاينش اللي غيشد معايا. هذه هي الكرتونه فاش جبتو، normalement شفتو النوبة الاولى كنت درتو انا في كرتونه ديال paquet A4، ولكن ملي مشيت نهزو لقيت الكرتونه مثقوبه من جناب، عاودت درتها وسط كرتونة اخرى، كرتونة وسط كرتونه. وطبيعه الحال حكمت الاغلاق ديالها لحقاش غادي نجيبها في الطوموبيل ومعايا مالين الدار وداكشي، تخاف يخرجوا لك شي نحلات ولا شي حاجه. ومع ذلك في الطريق تقريبا خرجوا شي 10 12 نحله بحال هكا. تنحل على ال coffre حتى تخرج الطير برا وتنعاود نسد. كما تتشوفوا دابا هنا، من بعد قلت السبت، الحد واليوم اثنين، normalement 3 ايام في هاد البلاصة هنا النحل كان تيخرج تيدور وتيعاود يرجع. هنا دابا انا غادي نحل عليها كما تتشوفوا. هنا بالليل تقريبا واحد 9:30، دابا تقريبا تقدر تكون 9:30. هنا عندي مشكل ديال التثبيت ديال التليفون والضوء، كاين شوية د الماء. Voilà، انا حليت الكرتونه. الا رديتو البال، هذه الكرتونه فوقانيه، نحل ظرف في الغلاقه ديالها من الفوق، وكاينه كرتونة اخرى وسط منها. مني حليتها، سبحان الله العظيم، كرتونة تحتانيه لقيتها نحل ثقبها باش يخرج منها. هنا شوية الدخان باش نهدن النحل. لا رديتو البال، في العملية الاصطياد كنا استعملنا الماء، دابا ما استعملناش الماء، دابا تنديرو الدخان. Voilà، هنايا هزيتها باش نمشي نسوسها ان شاء الله في الصندوق. اسمحوا لي انا التصوير. هنا مني حليت الكرتون، هذه ال deuxième carton اللي كانت لداخل. مني حليتو ال couvercle ديال الكرتونه، سبحان الله العظيم، الشمع بدا، النحل بدا تيبني. لقيت ثلاثة شهدات، غادي نوريهم لكم من بعد. Voilà، هنا تنحاول نسوس الكرتون باش النحل كامل يطيح في الصندوق. الصندوق كما قلنا قبيلة فيه عندي جوج ديال الاطارات باطي مبني، وربعه ديال الشمع اللي صوبنا قبيلة معكم. هنايا حاولت نسوس الكرتونات بجوجهم. هنا الملاحظة هي تخاف الا مني تسوس كارطون الملكة طيح على برا. بطبيعة الحال النحل كثير تيطيح شي حاجة على برا ديال الصندوق، ما تقدرش تضبط الامور كاملة. المهم تتحاول ما امكن دير اللي تقدر عليه، وتبقى الكمال من عند الله. Voilà، هنا ال couvercle تا هو سستو. هنا الصندوق نمرة 10، هذاك تخليته مع واحد الاخ. المهم بالنسبة ليا انا ما ديرش هاد ال numérotation ديال الصنادق، ما عنديش بزاف هنايا. المهم هذا للصدفه طاح في النمرة 10. نتمناو نيت هاد العام ان شاء الله يكون شي نمره 10 نيت. وكمل على الله. الاشارة هنايا في هاد الوقت هذا مشيت باش نركب هذوك ثلاثة الشمع ديال النحل، هذاك ثلاثة الطروفه اللي لقيت ديال الشهدات، مشيت باش نفيكسيهم في كادر خاوي، كادر اللي غادي نلوي عليه السلك. Normalement غادي نوريكم كيفاش. Voilà، هانتوما تشوفوا دابا. المهم هذاك ثلاثة الشمعات هما شديتهم عويت عليهم. Voilà، هنايا ثلاثة الشهدات اللي كانوا في كرتونة، هانتوما ثلاثة الشهدات، شوية العسل. هنا تيبان لك شوية الحبوب اللي قاه من التحت. المهم صراحة تنحاول نشوف البيض كاين ما بانش ليا. هنا كما تشوفوا شوية العسل، شوية حبوب اللقاح، شوية العسل. انا هذه باش ما تضيعش غادي نردها لها، نردها للخليه. المهم باش تشوفوا معايا كيما تشوفوا هنا فين تحولت. ان شاء الله غندخل هذاك السمع، ها هو. للاشارة نعاود ندخلو للخليه. هنا هذا هو باش ما نضيعوش لقيت في الكرتونه. والمناسبة النحل يلقى باش تحياتي للاخ حسن بما نقاد وصايد الحسن داز مزيانه ديال الباطي وديال ثلاثة ما لقيتش لاستيك ديما تنقاو بدا خدام عليه. Déjà لقى هادو اللي دياولو كان خدام عليهم. هذا باش ما نضيعوش فيه. الا رديتو البال في هاد السيمانة مع داك شوية الخلية الام، شوية حبوب اللقاح. الملكة ان شاء الله بما التليفون. على ما اظن كما تيقولوا بعض الاخوان اللي تيهمني الاول بالاول يعني الملكة بدات تصبيط اساسي بالنسبة لي انا هو الفيديو. ان شاء الله التوفيق. انا غادي نحاول. Voilà، هنا الكادر، هنا الصندوق عفوا. صراحة بصعوبة باش نحاول نخدم ونصور في نفس الوقت. Voilà، دابا غادي هذا هو الشمع اللي كان ندخلو هنا. هنايا كما تشوفوا يمكن لنا نقولوا بان العملية تمت بنجاح، توفيق ان شاء الله. هنايا مشيت واحد شوية باش نتخلص من داك الكرتونات اللي كانوا. بطبيعة الحال الكرتونات اللي كانوا غيبقى فيها ريحه الفورمون ديال الملكة اللي يقدر نحل ويخرج ويمشي ليه ولا شي حاجة، باش نقطعوا الشك. كما كتشوفوا غادي غنحيدهم من هنا ونحاول ما امكن نبعدهم ونتخلص منهم، مابقاوش يدوروا هنايا باش النحل ما يبقاش يدور. يقدر النحل اللي تيسرح يشم الريحة ديال الملكة في الكرتون ويعاود يمشي لها. هنا صافي حيت الكرتون، حيت كلشي. المهم هنا بعد ما استقر النحل هو دخل كامل، وهذا الا رديتو البال هنا انا حاولت نصغر الفم ديال الخلية. الا رديتو البال واخا الليل باقي شي لحنات تيدورو، وهنا كاين شي وحدين هنا تحت منه. يعني النحل هنا مازال تيشم ريحه اللي خارج برا بحال هادو هما. Voilà. هنا المكان اللي حطيته فيه انا تقولوا ما مغليش فيه. شوفوا المنطقة تبارك الله هنا فين كاين. Voilà. هي صراحة هنا احسن لي من عين السبع. انا ما كاين لا وزينات لا دخان لا طبيعة لا والو. المهم الناس ديال ال qualité باش ما يقولوش راه ما تهليتش في النحل ديالهم. المهم حجوا حاجة كما تيقولوا، حجوا حاجة. ها انتم تشوفوا تبارك الله، تبارك الله الطبيعة كي دايرة. ها انتم باش تشوفوا، ها المرعى، ها الخلية. ايوا نتمنوا التوفيق ان شاء الله والخير. كاينين شي ناس هما عارفين سمياتهم ياك، باغيين حقهم من العسل ان شاء الله من هاد الخلية. نقول لهم مرحبا مرحبا، يجيب الله يجيب شي عام زين، شي غله مزيانه وان شاء الله مرحبا بالجميع. المهم كانت هذه هي نهاية الفيديو. هذه تتمة للفيديو اللي شفنا ديال اصطياد الطرد اللي في عين السبع. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.